السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي يا حلوين؟ النهاردة بقى معايا مفاجأة حلوة أوي. هم هيعرفوا نفسهم وهيقولوا ايه. ازيكم يا حبايبي يا حلوين؟ انتوا عاملين ايه؟ كويسين الحمد لله. طيب انتوا النهاردة بقى هتقولوا لنا ايه؟ أولاد الرسول. أسماء أولاد الرسول. طيب قولوا يلا. وأسماء الحسنى. طب ماشي، طب يلا نقول أسماء أولاد الرسول. طب قولوا. أولاد الرسول صلى الله عليه وسلم. على صوتكم. عبد الله، إبراهيم، رقية، زينب، أم كلثوم،